बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे 15 सुपारे की आयत नंबर 15। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही इलैहिम मिनल मस्जिदिल हरामि मस्जिदिल अक़्सल्लज़ी बरकना आयाती इन्नहु हुवस्समीउल बसीर। वआतीना मूसल किताब हुदन इस्राईल अला तत्तखिज़ु मिन दूनिहि वकील वअहमान इन्नहु कान शकूर। वक़ज़यना अला बनी इस्राईल फिल किताबि वल मतीन लौहु कबीर। वइज़ा जाअ वअदुहु बअसना अलैकुम औली बिअशदिहि क़लीलन दूर ثم رددناهم الله عليهم وأمدناهم بالأموال وبنين أكثر نفير. إن أحسنتم أنفسهم فجاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم مسجد الحرام أول مرة وما لم تكبير. آثى ربكم أن يهرم وإن عدتم أنا جعلنا الله غافرين حسير. إن هذا القرآن لدل وبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجر كبير وأن الذين لا يؤمنون بالله وأتاهم عذاب أليم. ومن الإنسان بشر وداءه بالخير وقال الإنسان أجول. وجعلنا النهار وهاهون آيات الليل وجعلناها أنهار سبيلين بطول فضل من ربهم ولتعلموا بسبيل الحساب. وكل شيء فصلناه تفصيل وكل إنسان دائرته ونخرج له يوم القيامة كتيب المشرور. اقرأ كتابك كفى اليوم إليك حسيب. ومن الأنعام لنفسي ومن زل فإنما عليها ولا زرات وزر أخرى وما كنا عذيبين حتى نبعث رسول. وإذا أنا نهلك قرية أمار ففسقوا فيها فحق عليك القول مدار. وقم أهلكنا من قرون من بعد وخاف بربك بذنوبه خير بصير. من كان يريد الأجل فمن شاء جعلنا لهم جهنم يسجدون مدحور. ومن أراد الآخرة ساء سعيها ومؤمنون وأولئك مشكور. كلا نمد هؤلاء من عطاء ربك وما كان ربك مهزور. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أخبار والتفصيل. لتجعلنا من الله منذرون مخزور. وقال ربك تتبع الإيمان والذين أحسن إيديك الكبار وقالهم الطفل وهم كلهم قولا كريم. فاقفز له ذكر رحمتك رب حمدي فزيد. ربك أعلم بما في صدورهم صالحين وإنهم كان وبين غفور. وآتينا ذو القربى حقه وسبيل الله ولا تكسر الطور. وإنا مبررين كانوا إخوان الشيطان وكان الشيطان لربه كفور. وأما أنهم ابتغاء رحمة من ربهم فقل لهم قولا مسير. ولا تجعل يداك
مغلولات إلى نؤيكاد ولا تسدها كل معلوم محسين إن ربك رزق لمن يشاء ويقدر إنه كان يعبد خيرا بصير ولا تقوم كشيئا إن هو نهل وإياكم إن قتلهم كان خبير ولا تقربوا إذ إنهم كان فحيشا وساء سبيل ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل منذور جعلنا سلطان فلا يسرف في القتل إنه كان مسرفا ولا تقبل إلا بالتي أحسن رشدا وأوفوا العهد إن عهدا كان مسؤول وأوفوا الكيل إذا كلتم بالقسطاس المستقيم ذلك خير أحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السميع كل أولئك كان إنهم مسؤول ولا تمشي والأرض إنك لتغوي الأرض طول كل ذلك كان سيئه ربك مكروه ذلك بما أوحى إليك ربك بالحكمة وتأجنل من الله أقرب في جهنم مهور أفسحقهم ربكم واتخاذوا من الله نصير إنهم قول عظيم ولقد صرفنا في ذلك القرآن يذكر إلا نفير كل وما يقولون إذا لا تابوا على أشر سبيل سبحانك عما يقولون وبه تصبح له السماوات سبحانه والأرض وإن من شيء إلا يسبح به بحمده لا تفقهون سبيل إنه كان رحيما غفور وإذا القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة مستور وجعلنا على قلوبهم لا يفقهون في الأذان وقير وإذا ذكرت ربك في القرآن وحاد أبرهم النفور نحن أعلم بما يستمعون به إذا يستمعون إليك وإذا نجوا إذا يقول الظالمون تتبعون إلا مسحور انظر كيف ضربوا للمثل فلا يستطيعون سبيل وقالوا إذا كنا موتى إنا لمبعوثون خلقا جديد قل كونوا حجارة أو حديد أو مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدون قل الذي فطركم أولا فينغضون إليك رؤوسهم لا يقولون متاه ولا أذى أن يقولون كبير يوم يدعوكم فستجدون بحمده وتنسون إن قليل وقل عبادي يقول التي أحسن إن شيطان يزأ بينهم إن الشيطان كان الإنسان أمين ربهم أعلم من يشاء ويشاء ثم وما أرسلنا عليهم وكيل ربك أعلم بأمر السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبور قل أعوذ بالذي زعمتم من دونهم فلا يملكون فزيل أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته
عذاب إن عذاب ربك كان محذور وإن قيل نحن مالكوها قبل يوم القيامة بوها عذاب شديد كان ذلك في الكتاب مسطور وما منعها إن نزيل بالآيات إلا أن كذب بها ووال وأتينا ثماد نكاها ظلام بها وما نرسل بآياته تخويف وإذا قلنا لك إن ربك أهتان بالناس وما جعلنا الرسول لتأتي للناس وجارات في القرآن وما يزدرهم إلتانا وإذا قل الملائكة اسجدوا فساجدوا والبيت قال أسجدوه لمن امتنى قال أرأيت هذا الذي كرمت على أخراته إلى يوم القيامة لتهكاهم ذريا إلى قليل قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء مفور واستغفر منهم بسيطيك وجلل وبكالك ورجيلك وشرهم بالأموال والولودهم وما يدوم شيطان الغرور إن عبادي ليس عليهم سلطان وخاف في ربك وكيل ربكم الذين فلك بالبصير هريم وإذا مسهم الفزر من تدعون إلى إيمان ولما نجاكم إلى بر وكان الإنسان كفرا فإن منتم بكم فعجير أو يرسل عليكم ألا تقيم قليل أم أمين قم فيه ترى أخرى فيرسل عليكم بما يكفر ثم لا يجد لهم علينا بتابين ولقد كرمنا آدم وحملناهم في البر والبحر والطيبات فضلناهم على كثير خلقنا نفيل قوم كل لوز بأنواعهم فنمحو كتابهم فأولئك يقرؤون كتابهم ولا ظلمان فتيل ومن كان أعمى فهو في الآخرة أعمى وضل سبيل وأن كادوا إن الذين أوحينا إليك لتفري علينا قرير وإذا اتخذوك خليل ولو نشاء تركنا إليهم شيء قليل إذا زأف الحياة وزئف الممات ثم لتجدوك عليه النسير وإن قالوا ليستفازون من الأرض منها وذلوا الفاف للقليل سنة من أرسلنا قبلك من رسولنا لا يجود التهليل أقيموا الصلاة لدون شمس إلى وقيل القرآن الفجر إن القرآن الفجر كان مشهود ومن الليل به لك أثى أي أثى ربك مقام مهود وقل رب المدخل صدق وأخرج صدق أجلاء من دونه سلطان نذير وقل جاء الحق أباتين كان زهوق وننزل من القرآن وهو شاء ورحمة للمؤمنين وليس كفار الظالمين إلى خسير وإذا أنعمت على الآخرات أرزاق ونسير وإذا مشروها كان يؤذى قل يعلم على شكيلة فربهم هدى أهدى سبيل وسيقولونك روحا قل هو ربنا وما أتينا بالعلم قليل ولئن شئنا أبانا بالذي هيانا إليك ثم به علينا وكيل إلا حمدا من ربك إن فضله كان عليك كبير
والإجماع النفس جن على يبسيل هذا القرآن لا تكون بالسماوات بعث لباس زهير ولقد للناس في هذا القرآن من كل مسير وأباء للناس إلا كفرا وقالوا لن نؤمن لك حتى من الأرض مؤمنين أو تكون جنات نخيل وعنب وتهل نقير ولو السماء علينا كفيد بالله والملائكة قبيل أو يكون بيت من فراق أو تاء في السماء ونؤمن كلها حتى علينا كتيب نقراه كل سبحان ربي هل كنتم رسول وما معنا الناس لا يؤمنون إذا جاءهم الهدى إلى أن كانوا بعث الله رسول كل كان في الأرض ملائكة يسجدون عليهم من سماء رسول والقاف بالله شديد بيني وبينهم إنهم كان خبير بصير ومن يهد الله فهو المهدي ومن يوزن ولو ياء من دونهم شراهم يوم القيامة على جورهم ينبسون ومأواهم جهنم كلما جابت رزقهم سرير